السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في حصة جديدة، فيديو جديدة. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مدة هادي ما درت حتى شي حصة، مدة هادي ما درت حتى شي فيديو. يلا وليت صافا، يلا تقدروا تسمعوني دابا مزيان. نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير، وتكونوا اون فورم، وتكونوا مزيانين، وتكونوا دوزتوا هاد المدة هادي ديال الفروض مزيان. ان شاء الله اليوم غادي نكملوا. نتمنى تكونوا وصلتوا هنايا. الا كنتوا فتوا هاد الحصص اللي غنبدا فيهم دابا، قولوها ليا فقط باش نبدا من الحصص اللي نتوما واصلين فيها. اذا قلت غادي نبدا من هذه الصفحه هذه ونبقى غاديه مكمله. اذا نبداو على بركه الله. وصلنا لاباج 81، يعني 81 فيها لوغال. نبداو على بركه الله. دونك دائما في اللغات يكون عندنا واحد لا فوتو بيان بزاف تاع لي زيماج. تنجاوبوا في الاول على دي كيستيون تيكونوا افون ليكوت، يعني قبل ما تنسمعوا الديالوج، قبل ما تنسمعوا الحوار، ومن بعد كنسمعوا الحوار، ومن بعد كنديروا هاد لي كيستيون هادو. اذا نبداو بهاد الاسئله هادو. Quelles sont les personnes qui figurent sur l'image? Quelles sont les personnes؟ هما زعما شكون هما الاشخاص اللي كاينين في الصوره. دونك عندنا هذا طفل، يعني ان غارسون، وهذه لا مامون. ممكن نقولوا ان غارسون اي سا مامون ببساطه. ان غارسون اي سا مامون. تنظن ان هذا الجواب اصلا تكونوا تعرفوه. بحال هاد الكلمات خصنا صافي نكونوا سالينا معاهم. الولد هو غارسون، الام هي لا مامون. Deuxième question. Où se trouve-t-il؟ يعني فين كاينين؟ où ديما كتعني أين. donc où se trouve-t-il؟ أين يتواجدون؟ il se trouve à la maison ولا dans la chambre. ممكن نقولوا أنهم كاينين في المنزل ولا في الغرفة، واحد فيهم اللي بغيتيو. il se trouve à la maison ولا il se trouve dans la chambre. كيف صافي. la maison هو المنزل، لا شامبر هي الغرفة. غرفة ماشي غرفة يعني هما المهم عندما ما كاينينش في القسم، ما كاينش في الزنقه، ما كاينش في السوق، يعني كاين في لا ميزون. ثم كو في لونفون. كو في لونفون يعني هذا الدري هذا شنو تيدير؟ كو في لونفون. السؤال 3 اشنو تيدير؟ تيدير التليفون ديالو يتشارجا. غادي نقولوا لونفون شارج سون تليفون. لونفون شارج سون تليفون، يعني هذا الطفل هذا اولا لو غارسون اللي بغيتيو شارج يشحن هاتفه. يشحن يعني تيشارجيه. À ton avis, السؤال الرابعة. à ton avis يعني في نظرك c'est bien ou c'est dangereux ce que veut faire ce garçon. يعني هادشي تيدير في نظرك انت، هادشي تيدير هاد الولد هذا، واش هو مزيان ولا خطير؟ دونك نو سي dangereux. هادشي ماشي حاجة مزيانة، وإنما dangereux. dangereux هي خطير، أمر خطير. علاش؟ غادي نعرفوا علاش في لو ديالوج، في الحوار. يلا نبداو دابا الديالوج، غنقراه لكم كله بالفرنسيه، ومن بعد غادي نشرحوه، ومن بعد غادي نعاودوه تاني. يلا. لا مامون. Dépêche-toi Mourad. Dépêche-toi Mourad. Nous allons être en retard. Dépêche-toi Mourad. Nous allons être en retard. L'enfant. Une minute maman. Une minute maman. Une minute maman. Mais pourquoi? Mais pourquoi? Juste le temps de mettre mon téléphone en charge, maman. Juste le temps de mettre mon téléphone en charge, maman. Il ne faut pas. C'est dangereux ce que tu fais. Il ne faut pas. C'est dangereux ce que tu fais. Pourquoi, maman? Pourquoi, maman? Le chargeur peut éclater et la maison est vide. Le chargeur peut éclater et la maison est vide. Oui, maman, c'est vrai. Oui, maman, c'est vrai. Je te conseille de ne jamais mettre ton téléphone en charge quand il n'y a personne à la maison. Je te conseille de ne jamais mettre ton téléphone en charge quand il n'y a personne à la maison. دونك كان هذا هو لو ديالوج. غادي نشرحو لكم وحده وحده.
Dépêche-toi مراد, nous allons être en retard. قالت ليه لا مامو هنا اللي تتهضر قالت ليه سربي ديبيش توا يعني حتى نتوما بقى تستعملوها مع الوليدات ديالكم ديبيش توا هي سربي ديبيش توا مراد سربي مراد نو زالون ايتر اون روتار زعما راه غنتعطلو صافي سربي دغيا راه غادي نتعطلو سوف نتاخر اون مينوت مامون دقيقه قال لها ماما دقيقه غير دقيقه وحده اون مينوت مامون مي بوركوا ولكن لماذا علاش شنو بغيتي شنو نتسناو زعما مي بوركوا شنو juste le temps de mettre mon téléphone en charge maman قال لها غير واحد شويه نحط التليفون ديالي يتشارجا غير واحد شويه نحط التليفون ديالي يتشارجا il ne faut pas قالت لي لا ما خصكش دير هكاك سي دونجورو سو كو تي في هاد الامر خطير دونجورو هي خطير هاد الامر اللي غادي دير راه خطير انه امر خطير لا يجب ذلك انه امر خطير بوركوا مامون بوركوا ديما صافي خصنا نعرفوا شنو المعنى ديال بوركوا هي لماذا علاش لماذا هي علاش بوركوا مامون قالت له لو شارجور بو éclater la maison est vide قالت لي لا تفرقع علينا داك الشارجور والدار خاويه لا ميزون اي فيد هي خاويه لا ميزون هي البيت خاوي لو شارجور بو éclater et la maison est vide يعني هاد لو شارجور هادو يقدر يخسر يقدر يطرطق يقدر يحرق لينا الدار وحتى واحد ما كاين يعني كلشي خرج وخلينا الشارجور في الضو راه هذا حاجه خطيره قال لها ولدها قال لها مراد وي مامون سي فري قال لها وي ماما سي فري بصح سي فري هي بصح سي فري شنو لا مامون قالت له Je te conseille de ne jamais mettre ton téléphone en charge quand il n'y a personne à la maison. Je te conseille أنصحك أنصحك je te conseille أنصحك بألا تترك الهاتف في الشاحن عندما لا يكون أحد في المنزل يعني ما عمرك دير هاد التليفون تخليه في الشارجر وتخرج ملي يكون الدار خاوية ما تخليش الشارجر في التليفون ديالك في الشارجر في الضو وتخرج ما يقدر يوقع شي حاجه الله يستر حتى واحد ما كاين في الدار il n'y a personne à la maison ملي ما كيكون حتى شي واحد في الدار نتاكدوا اننا حيدنا كامل البورطابلات ديالنا من الشارجور من الضو عاد اللي بغى يخرج حيت يقدر يطرطق يقدر تشعل فيه النار يقدر يوقع له شي حاجه شي كوي ولا اذا كان هذا هو لو ديالوغ غنتمنى انه يكون مفهوم نعاودو داكو نعاودو اون فرونسي باش اللي بغى يحفظوا معايا فوالا Dépêche-toi, Mourad. Nous allons être en retard. Une minute, maman. Mais pourquoi? Juste le temps de mettre mon téléphone en charge, maman. Il ne faut pas. C'est dangereux ce que tu fais. Pourquoi, maman? Le chargeur peut éclater et la maison est vide. Oui, maman, c'est vrai. Je te conseille de ne jamais mettre ton téléphone en charge quand il n'y a personne à la maison. Deuxième question, que peux-tu dire pour interdire à à ce garçon qui veut laisser son portable en charge aux enfants qui jouent sur la chaussée يعني هنايا مطلوب لنا اشنو ممكن نقولوا لذاك الطفل اللي بغى يخلي التليفون ديالو في الشارج ويخرج ولا دوك الاطفال اللي تيلعبوا في الشارع عطيتكم انا هنا اقتراحات وانتم ممكن ديروا حوايج اخرين مثلا الاول قلت ليه il ne faut pas mettre le téléphone en charge quand la maison est vide c'est dangereux هاد الشيء حاولت ما امكن انني نجيب الكلمات من داك لو ديالوغ اللي شفنا من الحوار اللي شفنا باش يجيني سهل باش حتى نتوما مره اخرى تعرفوا تركبوا دي فراز غير من داكشي اللي شفتيو il ne faut pas mettre le téléphone en charge quand la maison est vide يعني ما خصناش نحطوا التليفون في الشارج ملي تكون الدار خاويه c'est dangereux لان الامر خطير الاخرى ديال الاطفال اللي تيلعبوا في الشارع
Attention mes amis, il est interdit de jouer sur la chaussée. يعني قلت لي انتبهوا يا أصدقائي، راه ممنوع اللعبوا في الشارع. حتى هو إلا بغيتو تزيدوا وتقولوا سي دونجور، إنه أمر خطير. فهم؟ Donc, il ne faut pas mettre le téléphone en charge quand la maison est vide, c'est dangereux. Attention mes amis, il est interdit de jouer sur la chaussée. يعني ممنوع اللعبوا في الشارع. دونك كانوا هادو هما الأسئلة ديال اليوم والحصة ديال اليوم. نتمنى أنها تكون مفيدة وجات في الوقت ديالها. نقول لكم إلى اللقاء ونتلاقاو إن شاء الله في فيديو أخرى. Au revoir.